Wow، شو حلوين عن جد. اول حدا بالعالم بيعجبه هذا اللون. انا كل شيء بيعجبني على حالي، اخضر، اصفر، شو ما بدك، وخاصة الي عم يعمل لي شعراتي يعني. على فكرة بما انه نفسيتك هيك، شو ما رح اعمل لك رح يلبق لك، رح تطلعي كثير حلوة. إيه، انا ولا يلا لنفرجيهم، لنفرجيهم. Let's draw. بيلبق لي الفاتح؟ بيلبق لك، ليه ما بيلبق لك؟ هلا بينت نور. ايه. منورة على طول. صراحة دمار، يعني في أكثر من كلمة دمار؟ ما في. دمار دمار، كثير حلو. هيدا الحركة، هي الشعر من قدام. هيك تركت لك هن عملت من لي قدام ايه افتح ايه شوي لا من اجمل. كله. عملت لي حركة بشعراتي. لا كثير حبيت عن جد، thank you كثير الي.